يوم في حياة مغتربة في الدمام. تعالوا اقولكوا بقى عملت ايه النهاردة وخرجنا فين بقى النهاردة في شوارع الدمام. بس اول حاجة كده نفطر فطار لذيذ، والنهاردة بقى ابو ليلى كان مروق عليا على الاخر وجايب لي منقوشة كده من بابا خباز اسمها منقوشة عكاوي. المفروض بقى تكون مليانة جبنة كده تكون سايحة، بس علشان كانت بقالها كتير برا فبردت شوية فالجبنة جمدت شوية، بس طعمها خطير بصراحة، كل حاجته تحفة بجد. يعني ما جبتش منه حاجة ما كانتش حلوة. نعمل بقى كوباية النسكافيه بتاعتنا وبس كده، فطار كان مية مية. كان بقى فيه شوية مواعين صغيرين كده غسلتهم وفضيت بقى الصفاية، وندخل بقى على مرحلة الغدا. طبعا هو بلكوا انا بعمل ايه، اكلة مصرية اصيلة بتدفي بقى في ليالي الشتا الساقعة اللي احنا فيها دي. نحط بقى شوية الزيت بتاعتنا وننزل بالتومة بتاعتنا وطماطمايه وجزرايه وبصلايه، ونقلب نشوح كده مع بعض. بعد كده ننزل بقى بمكعب من المرقة ونقلبهم مع بعض، ملح وفلفل. وبعد كده ننزل بقى بالعدس المغسول بتاعنا، نقلب بقى كل المكونات دي مع بعض، نقلبهم كويس قوي. انا بحب اشوح كده الحاجة الاول مع بعضها الاول، بعد كده بنزل بالمية، بعد كده بقى بغطيهم لحد ما يستوي واضربهم بقى في الخلاط. ارجعهم بقى في الحلة بتاعتهم تاني، ياخدوا بقى غلوتين 3 مع بعض كده تاني. بعد كده بقى اشوح شوية الشعرية بتاعتي وانزل عليهم بعد ما يتحمروا بقى في جوه العدس تاني. الشعرية بقى تكمل بقى سواها مع العدس شوية، وفي اللحظة دي بقى بكون قطعت العيش وحطيته كده في الاير فراير علشان يقرمش كده. وبس كده تكون جهزت معانا اكتر اكلة مصرية بتدفي في الدنيا. بس بألف هنا بقى تاكلوها. وبعد كده لبسنا وجهزنا ونزلنا علشان كنا عايزين بقى نغير جو شوية، بقالنا كام يوم كده قاعدين في البيت. رحت بقى اشرب شاي كرك من احلى واحد انا بشرب منه. بعد كده رحنا على ريد تاج علشان كان عامل بقى عروض وخصومات، كنت عايزة اشوف بقى المكان من جوه عامل ازاي. بس بجد المكان خطف قلبي، انا عايزة اشتري كل حاجة جوه. يعني انا ما خطفش قلبي الهدوم اللي جوه اكتر ما خطف قلبي القسم بتاع الادوات المنزلية وديكورات البيت. بجد نفسي اخد كل حاجة موجودة هناك واخدها كده في بيتي، واللي هو الله يا جماعة انا نفسي اعيش هناك بجد. معطر بقى الجو ده خطير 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 في حتة تانية خالص. المهم ان ابو ليلى طلعني من المكان عشان عارف ان انا كنت هغرمه جامد قوي. بعد كده بقى روحت البيت، كان فيه شوية غسيل نشرتهم وقعدت بقى اتفرج على فيلم كده وبس